السلام عليكم، شلونكم اصدقائي؟ اليوم هاي القاعدة مال الفيوزات سيارة افنجر 2010. السيارة جتني قاطعة نار وما تشتغل، شيكت الناريات، شيكت القاعدة، طلعت القاعدة ضاربة شورت، حاطين الفيوز، طاق الفيوز عنده ومشطليه سيم، فمن مشطل سيم هو عنده شورت طبق زين، فحارق القاعدة وحارق الضفيرة، فالضفيرة فتحتها صلحتها لفيتها وقطعت الشورت مالها ان شاء الله. فهسه اشوف لكم الشغل الضفيرة. هذا شغل الضفيرة، هذا اللي اشتغلته كله، ها كلها كانت ضاربة، هذه الضفيرة كانت كلها ضاربة، ففتحتها صلحتها كلها ولفيتها، فهسه جاهزة للتشغيل ان شاء الله. زين، ها كلها فتحتها هنا وهيج كلها فتحتها هاي. فهذه السيارة ان شاء الله الضفيرة مالتها جاهزة. زين اوكي ان شاء الله. ها وياكم حسين الكهربائي وتصليح كافة انواع السيارات الحديثة بعنوان حسينية راشدية، قبل ما تصعد الجسر عيدك اليمنى. هذا الجسر قبل ما تصعد الجسر عيدك اليمنى، حسين الكهربائي.